السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في القناة ديالي ميزات الطبخ مع خديجة. رمضان مبارك سعيد بالصحة والسلامة. الله يرفع علينا هذا الوباء يا ربي آمين، وترجع الأمور كلها لمجاريها ويدخل على الأمة الإسلامية كلها بألف خير. اليوم عندي شهوة ديال السلو، طريقتي في السلو بغيت نشاركها معكم. كيجي لذيذ وبنين، وطريقة ديال التقديم ديالو طريقة جديدة وكتعجب الوليدات الصغار وتعجبكم حتى نتوما الكبار. تابعوا معايا الفيديو من الأول حتى الأخير باش نشوفوا الطريقة ديال التحضير والمقادير إن شاء الله. إذا نبداو على بركة الله، بسم الله. غنبداو بسلو عفوا غنبداو باللوز. عندنا هنا 2 كيلو ديال اللوز. اللوز خديته مسحته مزيان بواحد الزيف فازك شوية حتى تحيد منه الغبرة ديالو، وحمرته درتو في طاوة كبيرة وحمرته في الفران، وردوا ليه البال لا يتحرق ليكم، إلا تحرق كيعطي المرورة في السلو. وهنا عندنا زنجلان حتى هو 2 كيلو، نفس كمية اللوز، 2 كيلو د اللوز مع 2 كيلو ديال الزنجلان. الزنجلان هنا راه منقي مغسول ومحمر حتى هو في الفران، كنحمروه مزيان في الفران ونردو ليه البال لا يتحرق. إذا هنا عندنا 2 كيلو ديال اللوز اللي حمرناها مزيان، عندنا 2 كيلو ديال الزنجلان حتى هي حمرناها، هنا عندنا 200 غرام ما بين حبة حلاوة والنافع، 10 دراهم ديال مسك الحر و2 كوزات. عندنا هنا القرفة غنطحنوها، ناخدو منها 2 معالق أو 3. عندنا هنا الدقيق، نفس كمية الدقيق، تكون نفس كمية اللوز، نفس كمية ديال الجنجلان، نفس كمية ديال الدقيق اللي غنديرو. أنا ما غاديش ندير هنا الدقيق، غادي ندير هنا عندي الزميتة. عندي هنا الزميتة، بغيتو تعوضو ما بغيتوش ديرو الزميتة ممكن ديرو الفورس، أو أنا كنصحكم ما ديروش الفورس كله كاع. إلا بغيتو ديرو فورس خلطوه شوية مع القمح، أولا ممكن تخلطوه مع الخرطال مع البندق مع الشعير مع القمح اللي توفر لكم في هادو، خلطوه معاه. المهم راه كيجي زوين، غير ما ديروش الفورس هذا بوحدو. أنا ديما كل عام كنستعمل الزميتة. أنا عندي هنايا الزميتة كتكون مخلطة، فيها سميتو فيها القمح، تيكون فيها البندق، فيها الخرطال، فيها كلشي، تيكون فيها حتى العشوب، تيكون فيها الزعتر مطحون. المهم أنا ما كنصوبهاش، كنجيبها مخلطة مصوبة. هادي ديال نزهة أركان هي اللي عطاتها ليا هاد العام إن شاء الله. العام اللي فات خديتها من ولاد برحيل من عند لاله عويش، هي اللي كانت عطاتها ليا، حتى هي عندها لذيذة بزاف. دونك هادشي اللي كاين. غندي هادشي كلشي للهري يطحنوا ليا مزيان، ونتلاقاو من بعد ملي غنرجعوا نشوفوا القوام ديالو كيف غيكون. اذا هنا عندي سلو ديالي ملي طحنته كيجي معلق بحال هكا، كيجي معجن. انا كنقول ليه يطحنو حتى يولي على هذا الشكل بحال هكا، حيت مازال غادي ينشف. ملي غادي يبرد غادي ينشف، وانا ما غنستعملش فيه المواد الدسمه، غادي نستعمل فيه واحد الكميه قليله ديال الزبده في المولات الاخرين باش ندير به ديكوراسيون. أما السلول كلّه ما غاديش نستعمل فيه المادة الدسمة. دونك طحنته حتى تعجن بحال هكا مزيان. هنا عندنا زنجلان زيادة على دوك 2 كيلو اللي خدينا، خديتو زنجلان محمر خليتو صاين ما مطحونش. هنا عندي اللوز عاود تا هو محمر ومهرمش ما مطحونش مزيان، خليت فيه دوك الطرفة صحاح باش ملي تاكل السلو هكا كيكون فيه دوك الطرفة صحاح، تيكونو كروكون، تيكون لذيذ، تيعطي واحد البنة. هنا عندنا القرفة، هنا عندنا العسل. انا غنستعمل كيلو د العسل، انا ما كنديرش السلو ديالي فيه السكر، كندير فيه العسل كله. راجلي كيبغي المذاق ديال العسل في السلو، ما كيعجبوش السكر. دونك الا بغيتو نتوما تستعملوا السكر ممكن ديروا كيلو ديال السكر كلاصي، اولا الا بغيتو تتفاداو السكر الابيض كاع تاخذوا ديك الكاسوناد قولوا يطحنها لكم مع سلو. ملي تكونوا تطحنوا القوام ديالها يطحنها لكم معاه. بغيتو تضيفوا اضافه ديال شويه د العسل، شي نص كاس ولا كاس على حساب المستطاع، مزيان راه كيعطي واحد اللذه. ما توفرش غير السكر راه كافي، وكل واحد كيمشي على قدر المستطاع ديالو وعلى حسب الذوق ديالو. اذا انا غنخلط هادشي كله، غنخلط فيه العسل ونرجعوا باش نشوفوا الشكل ديالو كيف داير. خصو يتدلك مزيان باش يتخلط مزيان. إذا هنا ملي كنخلطو السلو كندلكوه مزيان،
كنخلطو مع العسل، كنخلطو معاه داك الزنجلان وداك اللوز تيجيو هكا باينين، تيبقاو طرفة صحاح زوينين، تيعطيو واحد اللذة. دونك كندلكوه مزيان باش كيدخل فيه داك العسل وكيتخلط مزيان. ها نتوما كتشوفوا راه ديجا كيتعلك بلا مادة دسمة بلا والو. دونك كنخلطوه مزيان حتى كيتجانسوا لينا العناصر كلها مع بعضها. غناخد منه واحد الكمية قليلة، غنزيد فيها واحد شوية ديال الزبدة نوازيط باش نزوق بها واحد ليمون باش نشوفوا ديكوراسيون اخرى. دونك خدينا هنا واحد شوية على جنب باش نزيدو فيه واحد شوية ديال الزبدة، غنخلطوه باش نديروه في هاد المولات باش ياخد ليا الفورمه ديال والشكل ديال هاد الوريدات اللي كاينين في هاد ليمون. داكشي علاش غنزيدو فيه الماده، حيت كاين الوليدات اللي مكيبغيوش ياكلوه هكا بالمعلقه. هادي طريقه باش نوكلوه لوليداتنا. كنزيدو فيه شويه ديال الزبده. الزبده هنا عندي زبده نوازيط ماشي زبده العاديه ما مدوباش، دوبتها حتى ولات نوازيط. دونك هاد الزبيده عندنا كندوبو عندنا 2 معالق ولا 3 ديال الزبده، دوبتهم حتى كتولي فيهم ديك الرغوه. وإن فوا تولي فيهم ديك الرغوه كنطفيو عليه باش ما كيتحرقش، وكنخليوه حتى كيبرد وكنخلطو به. ها هو ديجا عندنا حنايا هنا سلو معلك، غير بغينا نزيدو ديك الزبيده باش يتثبت لينا في هاد القوالب. وهاد القوالب اللي كنديرو ديال السيليكون اي نوع بغيتو ديرو. انا عندي هادو على شكل وريدات وهادو اوفال، وكاينين حتى هادو اللي مدورين عاديين، وكاين حتى اللي ما توفر لهمش هادوك لي مول ديال السيليكون، ممكن ديروا غير هادوك القطاعات اللي كنقطعوا بهم الصابلي. دابا نوريكم الشكل كيفاش غنديروهم. غادي تقطعوا بهم حتى هما كيخرجوا لكم ديكورات زوينين. اذا هنا من بعد ما زدت عليه الزبده نوازيط، هاني كنعمر دابا في هاد لي مول بحال هكا، اي مول عندكم كنعمرو، كنورك عليه مزيان. انا ما بغيتش نديرو كله، بغيت غير نوريكم اقتراح نشاركو معكم وصافي. هادو اللي مزوقين حتى هما ندير فيهم شكيل. هادو اللي تيكونوا مزوقين ردوا البال ملي تكونوا تعمروا فيهم، اللي يمشي لكم هاد الربيص اللي تيكون الوسط يمشي لكم في الجناب وكتجيكم الوريده معوجه. ملي يكون نعمر فيه نحاول انه يبقى الوسط دائما. نعمرو كامل، عاد نبقى نبرك عليه بصبعاني باش يلصق مزيان تسلو بحال هكا. ونحاولوا هادي ما يبقاش هكا باين هذا الرويس، باش ملي نحيدوه من المول ديالو كتجينا الوريده من التحت مسدوده. نخليهم حتى يشدوا الفرمه ديالهم، وندخلهم شويه للكونجيلاتور غير يقصحوا شويه باش ملي نخرجهم من المول ما يتفرتوش، يبقاو شادين الفورمه ديالهم. دونك غادي ناخذ واحد جوج بلاستيكات ونوريكم عاوتاني الا بغينا نديرو هاد الشكيلات. هنا كان عندي هذه حتى هي ديال الشوكولا اللي كنديروا فيها الشوكولا، حتى هي عمروها الا بغيتو ديروا بها ديكور ديال هذا ديال فراشه ديال كوكسينيل ديال غير بالنسبه للوليدات الصغار باش كيفرحوا شويه وصافي. هنا هذا ما عندكمش المولات، انا داكشي اللي كان بقى ليا انا جمعته هنا، كنجمعوه وكنبقى نقاد فيه كنصوب ليه فورمه. دونك هنا قادين ليه الوجه ديالو باش تيولي ملس، وكنبقى نقطعو كنجيو هنا وكنورك عليه. ها هو كيجينا قليب زوين الشكل ديالو بحال هكا. شوفوا شكل اخر بحال هادي، ها الشكل ديالها كي كيجي. نتوما كتبقاو تلعبوا بالشكل اللي بغيتو كيجي راقي وزوين في الحطه ديالو. كتغيروا شويه على انك تحطوه في الطبيسيل وتاكلوا بالمعلقه. هي هذه على شكل وريده.
عاود المثلث غندير واحد مزوق وواحد سامبل. ها هو يجي زوين. شكيلات اخرين ها هما هادو. بالنسبه الا ما عندكمش هاد المولات ديال السيليكون، ممكن انكم تخدموا غير بهاد القطعات اللي كيكونوا ديال الصابلي. نتمنى ان الفكره ديال اليوم تكون عجباتكم. دونك غنديرهم هادو في المجمد يجمدوا واحد شويه باش ملي نبغي نخرجهم ما يتفرتوليش، يبقاو محافظين على الفورمه ديالهم. ونتلاقاو من بعد ان شاء الله. اذا السفوف ديالي تيكون هكا على هاد الطريقه، هذا هو الشكل النهائي ديالو. ها هما كنقدمو هكا على هاد الشكل هذا. الا بغيتوه للضياف ولا شي حاجه، انا زوقته باللوز، غير قطعته طريفات ودوزته في شويه ديال الشكلاط، وهو اللي دوز فيه، هو اللي زوقت به هاد الشكل اللي اوفال. وهاد الشكيلات اللي على شكل وريضات تيكون الداخل ديالهم خاوي، عمرتهم بالشكلاط وزوقت زوقته من الفوق بطريف ديال اللوز فيه الشوكولا، وشي درت فيه شويه ديال الزلجلان، وشي خليته سامبل هاك بحال هادي، خليتها غير سامبل فيها الشكلاط من الداخل صافي. وهاد التفصيل درت فيه شكيلات اخرين. هذاك الشكل اللي درت فيه هاد اللي عمرته بسلو، ملي تكونجلا حيت منه سلو ودرت فيه الشوكولا، عاود رجعت ليه سلو من الفوق باش عطاني الشكيلات ديال فراشة كوكسينيل حلزون. وهاد لاشوني ها هو تيجي بحال هكا، النص ديالو سلو وفوق منه الشوكولا. هذا الشكل اللي درتو بالمول ديال السيليكون العادي، درت ليه هذا الموتيف هذا اللي عندنا، هادو اللي تيكونوا ديال البلاستيك، عمرته بالشوكولا هو اللي عطاني هذا الشكل بحال هكا دائري، ولصقت فوق منه سلو. تقدروا تعمروه باش ما بغيتو، زوقوا به هاد بحال هاد الشوكولا. تقدروا تمسحوه الساتيني تيكون بالصفر ولا بالاحمر، كتجي حتى الفوق وكتزوقوا بشويه تيجي مزوق، تتمسحوا بشويه ديال الساتيني تيعطي واحد الكولور زوينه. ما توفرش ليا دابا. هنا تقدروا تعمروه بدوك الحجيرات اللي تنحطوا فوق من صابلي، اللي تزوقوا بهم صابلي من الفوق، تيجيو حتى هما زوينين. هادوك الحبيبات ديال الشوكولا اللي تيكونوا سيلي بوافغ حتى هما كيعطيو لون زوين، كيحطوا الديكور بهم من الفوق في الوسط. الديكوراسيون كتبقى على حسب الرغبه وعلى حسب الامكانيات ديال كل واحد. وهادو هما اللي صوبتهمش بالمول، صوبتهم بهذوك القطعات اللي كنقطعوا بهم الصابلي عاديين. هادو الصغيورين اللي ديال قطعتهم بالمثلث صغيورين تقليب. شوف كي كيجيو زوينين، وحتى الشكل ديالهم تيجي زوين. وهادو شكل وريضه، هذا على شكل مثلث، هذا اللي تيكون دائري سامبل. ديكوراسيون كتلعبوا بها كيف ما بغيتو على حساب داك الموجود اللي عندكم. هنا زوقتو بالويزات محمرين في الفران، وهنا زوقتو بشويه ديال الزجلان. اذا هنا الفيديو ديالي تيوصل النهايه ديالو. نتمنى ان الشكلات ديال اليوم يكونوا نالوا الاعجاب ديالكم، وما تنساونيش من التشجيع ديالكم اللي تيحفزني باش دائما نزيد القدام ان شاء الله، ونحط المزيد من الفيديوهات. الى نال الاعجاب ديالكم هذا الفيديو ما تنساونيش من الجيم
واللي باقي ما اشتركش في القناة ديالي يدير اشتراك ويفعل الجرس باش دائما يوصلكم الجديد. رمضان مبارك بالصحة والراحة وإلى اللقاء.